الكحة أو السعال العارض تعتبر من أكثر المشاكل الصحية الشائعة انتشاراً، ويكاد لا يوجد أحد لم يصب بها في حياته. الأطفال هم أكثر عرضة للإصابة بها، خاصة مع تقلبات المواسم، مثلاً مع بداية فصلي الخريف والشتاء. ورغم ذلك إلا أن الكحة والسعال ردة فعل طبيعية تلقائية لتنظيف المجاري التنفسية من الإفرازات والمهيجات والأجسام الغريبة. وتحدث الكحة لأسباب عديدة، من أهمها العدوى الفيروسية مثل نزلة البرد، وتقريبا هو السبب الأبرز، وفي هذه الحالة تكون الكحة بسيطة إلى متوسطة. السبب الثاني هو الإنفلونزا، وفي هذه الحالة تكون الكحة جافة وشديدة. طبعا هناك أسباب أخرى كالالتهابات البكتيرية مثل التهاب الشعاب الهوائية أو التهاب الجيوب الأنفية والحساسية والربو وغيرها من الأسباب. وهذه حالات خاصة يكون المصاب بها أو الوالدين على علم بها في الغالب مسبقا. في سلسلة من مقاطع الفيديو سأنشر لكم تباعا أفضل وأبسط الطرق الطبيعية لعلاج الكحة في المنزل وبمكونات طبيعية في المتناول.